ويضيق بي كل شيء إلا عطاؤك يا جواد، يا واسع الأعطيات والمكرمات. هب لي من لدنك طمأنينة الحياة، طوقني بالصادقين، نجني من كبوات الزمان وسقطات اللسان وسوء التقدير والتدبير. علمني يا الله، علمني من محض علمك كيف أواجه الحياة وأدافع الأهواء. علمني وألهمني واهدني وابقني في حرزك يا الله، وتحت حمايتك ودون رعايتك، يا رجاء السائلين ويا أمان الخائفين. يا الله.